ياو صباح الخير، معكم بوي. 3 ايام ما درنا فيديو، وغنقول لكم علاش 3 ايام. علاش 3 ايام نيكا؟ باش يجيو شبعت شي حاجه. وات فاك الفقر المبيد 3512 كاما، وواحد اللي يحلك انفيتاسيون. اوكي طوا كنشوفك، واخا السلام وعليكم السلام. بلاتي الحين نشري لي كوفر لي زوفر ما عنديش. باي ذا واي هذا هو اللي جات عليه السنطه اليوم. كنشوفوه شحال ليفل 22 نيكا اللي انت كتشوف راسك في الفيديو خاصك تشوبي نيكا. اش قلنا تعطلنا ب 3 ايام. علاش تعطلنا ب 3 ايام؟ حيت باقي 3 ايام ويتحل الماج جديده يا نيكا 2.45. باقي لها 3 جوغ. اليوم 2 في شهر 12 5 في شهر 12 يعني ماغدي بروشان غادي تحل نوفل ماج وغنشوفو شي حاجه جديده. فهمتيني عشري وشنيا غيديروا في هاد الحاجه الجديده؟ هو اني ما طريتش في واحد اللعيبه. كنت في البلاك فرايداي غنشريو هذيك لوغب 1500 اورين. في الماج الجديده غادي نزلو ستيتس لكل شي يا نيكا. الا جينا لهنا الرق غادي نكليكيو هنا الرق. شوف معايا هنا الرق. قرا معايا. tous les caractéristiques de tous les personnages seront mises à 0. يعني لوغب ما طريتناش فيه. Pour profiter pleinement de l'arrivée de la variante du sort, nous vous offrons le service d'orbe reconstitution illimité pendant 6 jours. يعني 6 ايام وانت كتقاد في لي ستيتس ديالك تلقى الحاجه اللي غترتاح فيها هناك. Autrement dit, à partir de la mise à jour en ligne aujourd'hui, lundi 11. Aujourd'hui jusqu'à lundi 11 décembre à 10h, vous serez libre de changer ces caractéristiques à volonté afin de vous faire la main. Si vous avez déjà acquis le service de boutique et qu'il est activé durant cette période, alors vous serez crédité autant de jours d'ordre de construction illimité. Vos points de sort disparaître, vos parchemins de sort inutilisés. C'est madame ما كاينش parchemin de sort، ما كاين حتى شي حاجه. كاين البلباله 2.45. هادشي درناه ديكوفرينا حنا البلباله، درنا داكشي قبل. واحد قال لهم هنايا يونا اونكور 2000 بوك بوغ vous comportez le sortir de 4 jours. المهم عارفين واش كيديروا لي بوغ قادوهم، حيت هذيك البيتا تيست ديما البيتا تيست كيكونوا فيها لي بوغ، ولكن اونلي دي بوغ في الاوفيسيال. باي ذا واي هادشي اللي جينا نهضروا عليه اليوم. ما نسبقوش الاحداث. باقي 3 جوغ. شنو درنا في هاد لي 3 جوغ؟ شنو درنا في 3 جوغ اللي فاتوا؟ درنا فيها تشينريل، درنا فيها المينوطور، درنا فيها الكيمبو، درنا فيها الراسبول، البلباله، اي حاجه. كنت غلط في واحد النقطه نصحح عليكم. كنت غلط انا فيها اوطون كو الفور. الا جينا لهنا هاد المعلومه سريعه وبسيطه. بحال دابا عندنا دراغوداند دوري سوفاج. شريت جوج ب 130,000 كاما، 130 وانا كنت غلط في لي سوفاج. اسيدي ما كتقدرش تعطيهم لينيرجي. لي سوفاج كتبقى عندهم لينيرجي زيرو. لي سوفاج هما اللي كتصيد النهار الاول. كتمشي كتهز الشبكه حتى كتمشي كتلوح الشبكه. ما خاصكش تكون لابس دراغوداند ولا فاميلي. المهم كتبقى بدون فاميلي بدون دراغودان، كتهز الشبكه كضربها في يدك وكتمشي تقاتل مع الدراغودان. كتصيدها. الا صيدتي كتصيد دوري. الا صيدتي دوري كتصيدها سوفاج. والسوفاج كتطلع عليها اسيدي الامور، كتطلع عليها الماتوريتي، وكتطلع عليها لونديرونس. كتولي ديريكتومون فيكوند. يعني ما تحتاجش تمشي تاخذ ليها بحال لي دراغودان الاخرين. كتطلع عليها الامور، الماتوريتي ولونديرونس، وكتفرق عليها لينيرجي وكديها كتطلع ليفل 5 باش كتولي فيكوند. ولكن كاين واحد الفرق. سوفاج كتطلع عليها الامور، ماتوريتي، لونديرونس، كتولي فيكوند. بحال دابا هادي عندي مال وفيميل، غنطلع عليهم ثلاثه سطوره غادي يولوا فيكوند. ولكن الراجل اون فوا كيتفيكوند مع المراه كيهرب. المراه اون فوا كتولد لك كتهرب. ماشي بحال لي دراغوداند العاديين. كطلع من السطر الاول السطر الثاني السطر الثالث لينيرجي ليفل 5 كتحطهم كيولدوا. كتولي عندهم ريبرودكسيون 1/20 2/20. الا جينا نلاحظوا هنايا ما دايرش لك حتى السطر ديال الريبرودكسيون. السطر ديال الريبرودكسيون كيعمر مني ما دايرش السطر ديال الريبرودكسيون. دونك هنا خاصهم يديروا واحد الموديفيكاسيون
خاصهم اللي ماشي سوفاج يديروا ليها سطر ديال الريبرودكسيون، والسطر يبقاو يعمروه بشريطه بحال هكا. الا جات عليه انا يبقاو يعمروه بحال هكا 1 2 3 طن 20 باش يخليوك انك تلاحظ ما بين السوفاج من الماشي سوفاج. المهم هاد الفكره عطيتها لكم تستافدوا منها وطبقوها من بعد. قلنا السوفاج ما كتعمرش لينيرجي، وإن فوا كتولد كتهرب بالنسبه للراجل، بالنسبه للمراه كتولد لك وكتعلق. والولاد ما كيكونوا السوفاج، كيكونوا نورمال، يعني ولد لك 2 3 استفاد حيت غيولدوا لك غير لي دوري. نتمناو انهم يولدوا لنا غير دوري فام و وداك الساعه راه برا عليا، حيت خاصني نبدا ندخل في لي جينيراسيون اخرين. تعطلت حيت بديت كندير غير في لي اكس. هاد لي اكس شنو هما؟ هاد لي اكس هما لي بيور كنضرب في البيور حيت غنحتاج لي غوس بيور ا لونغ ديستانس ا لونغ تيرم. لي دوري غادي ينفعوني باش نبقى نجبد لي جينيراسيون اخرين تيركواز عندي بوك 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 بوك، حيت لا جينيراسيون الاولى فيها اموند فيها غوس وفيها دوري. الا بديتي كتميلونجي ما بينهم ثلاثه يعني غيبداو يخرجوا لك لي جينيراسيون سبيسيفيك. هذا ما كان اليوم. رجعنا شويه كنديروا عاوتاني سميتو داك لا شاس او تريزور. علاش؟ حيت ما بقى والو ما غتبقاش لا شاس فوا 4. لفزنا بواحد لي دو ليفل طلعنا 195 على الاقل 196. علاش؟ حيت الا نزلنا الشاطو ديالنا غادي نمشيو القعر ديال الصندوق الذهبي. عندنا هنايا الكرافت ديال الارك، اسميتها اللي عارف الكرافت 3 2 1 غندوزو اركايك من احسن لي ارك اللي غينفعوني في 196 وغنبقى ضاربه ديما. علاش؟ حيت كضرب 3 فئه زوينه ونقيه وغادي نستافد منها الى تصق ان شاء الله باذن الله 12 فئه. الكرافت ديالها تقريبا تساوي 1,700,000 نايس. الكرافت ديالها كله كاين هنايا. هذا هو الايتام اللي غنخبيه. سينو ما عرفتش علاش واحد الكويبا عندي هنايا جاغي باقيه اوباز. ما فهمتش علاش. خصكم تتفهموني علاش. دابا راه مناش 29 دابا 4 ايام ولا 3 ايام 3 ايام وهي اوباز. وات ذا فاك. بغينا تحيد من لوبيزيتي ديالها باش نطلعوا على 20 كما طلعنا الكوا في 20. المهم هادشي اللي كاين اليوم. من قلب الشاطو اقول لكم وداعا، ولا تنسوا سبسكرايب.